تحياتي. اليوم السردين عرف ديال الدرويش، هذا السردين شي شوية شي يقليه كدا، هذا في البحر ما يخسروا عليه والو، ما عنده عساس، ما تعطيه علف، ما عنده حتى شي حاجة. البيض ديالو بالمليار، ما عنده حتى شي حاجة، كيفرخ راسو، كلشي راسو، عايش راسو، وحده تاكل وحده وهي غادية، وفي البحر عايش، والقضية زينة، ما عنده حتى شي حاجة. ما تقول لي العلف غالي ما والو، ولا 30 درهم كنا ناكلو ب 3 دراهم، 4 دراهم، 5 دراهم، 6 دراهم، 7 دراهم. او فين غادي 30 درهم، 35 درهم؟ ما يما فين غادي هذا السردين ديال الدرويش؟ ما قلنا لكم لا كالامار ولا كروفيت هذا غير السردين. فين غادي؟ ايوا دروك شنو كاين؟ ما فهمنا والو. واش هاد الزيادة، واش هاد الشيء هذا؟ فين غادي؟ هذا راه السردين، غير السردين، السردين اللي عزيز على الدرويش، اللي ياكلو الدرويش ديال الدرويش. الحوت مرا حامله كدا بزاف الحوايج باش ال bébé يطلع مزيان، كلشي يطلع مزيان. الله يعلم، ما فهمنا والو. شوف فين غادي.